الخير عليكم البنات، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. هاد la chaîne هادي راهي اسمها وصفه وتدبيره. Donc من جهة نديرو وصفات، من جهة نديرو des voyages، من جهة نديرو تدابير. حنا رانا هنا باش نعاونوا البنات اللي راهم رايحين يديروا ديارهم، اللي راهم رايحين يتزوجوا. ان شاء الله يا ربي ربي يهنيهم. ان شاء الله كل طفله اللي رايحة دير دارها ربي يهنيها. Donc حنا البنات كاينين بنات مساكن تيتموا، ما كاش اللي يوري لهم، ما كاش اللي يعلمهم، ما كاش اللي ينهيهم. Donc حنا رانا هنا par l'expérience اللي عندنا، تجارب تاع الدنيا. حنا حلينا هاد la chaîne باش يعني ندبروا على البنات، وراهم كي بناتنا وراهم كي خواتاتنا. حنا عندنا تجربه في الدنيا، donc رانا هنا باش نعاونوا البنات و voilà. Donc الطفلة كي تروح دير دارها هي تروح اليوتيوب باش يعلمها، باش يوري لها، باش تكون روحها. هي اللي ما كانتش تعرف، ما كانتش، كانت في الدار، كانت تقرا، ما كانش عندها الوقت. Donc on est là باش نعاونها. البنات ديما لازم في sur le plan de travail تاعكم يكون عندكم des في دياركم. ان شاء الله ربي يهنيكم، ان شاء الله تدخلوا دياركم بالصحة والهنا. Donc لازم يكون عندكم ديما هدايا porte-cuillères، وديري les couteaux وحدهم، ديري les fourchettes وحدهم، ديري les cuillères وحدهم، باش حاجة تجيك سهلة كي تروحي تخدمي ولا حاجه، تروحي بالخف ترفدي les couteaux يكون في الطريق وكاع. ويكون عندك واحد كيما هدايا، ils sont pas chers، راهم à la portée de tout le monde، راهم في السوق يتباعوا. ديري الحاجات هذو الكبار كيما هذا تاع القليان، تاع les voilà هادو، هذا le ديري فين، ديري واش عندك، le rouleau à pâtisserie تاع la pâtisserie. Donc ديريهم هنا يكونوا دائما قدام يدك. Bon هادو ثاني راهم يتباعوا. وحده اللي ما تكونش عندها، راهم على بالكم راهم يديروا les appartements صغار، راهم يديروا les cuisines صغار. Donc لازم تعرفي كيفاش تدبري روحك. تحطي هنايا en dessous des assiettes، يكون une assiette تكون juste قدامك، ولادك، بنتك صغيرة بالخف تروح تجبد، ما تبقايش طويلة روحي جبدي لي. Voilà هادو ils sont pas chers، ماهمش غاليين، راهم واقيلا يديروا 30 000 ولا un truc comme ça. حطي فيها le porte essuie-tout، voilà ساهل قدامك. Voilà تشبحيها، ديري فوق منها هادو تاع c'est des robots، c'est le un bras باش بالخف يجيك ساهل. Même تكوني غايبه، راجلك بالخف يجي ساهل، يحب يدير كاش حاجة vite fait، on sait pas، ما يبقاش يحوس ويخربوا لك كاع les meubles تاعك. Voilà donc كاينين aussi اللي عندهم كيما انايا. Bon j'ai une friteuse électrique. Bon راني حطيتها هنا. Attention اللي ما عندهاش البلاصة كاع، راهي juste هنا قدام الماء. Il faut faire très très attention، une friteuse électrique تقدر تشعل فيها النار. انا ما نكذبش عليكم، انا نحبهم هادو، نحب les friteuses، c'est vite fait، بالخف تقلي bon les pommes de بطاطا، les frites، حاجة سهله. Mais attention لازم تبدلي لها الزيت، ما تخليلهاش دائما الزيت فيها، تبدلي لها. ومن بعد انا نوريكم كيفاش تتنقى، كيفاش comment nettoyer une friteuse. Voilà donc هكذايا انا راني حطيتها لك هنا قدامك باش هادوك الناس اللي عندهم les robinets، ردوا بالكم، c'est très dangereux، très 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 dangereux. تحطوا les هادو les robots، هاد les friteuses وكاع قدام الماء، انت ما تنجميش تعرفي، بالك يجي وليدك. شوفوا كاين فيهم، شوفوا فيهم des prises، فيهم تقدر تشمخ لك بالماء، انت بلا ما تفيقي، عيانه fatiguée، تروحي طفت ديريها في la prise. بالكي ردي بالهم، كاين بزاف les accidents. وليدك يكون صغير، بالك عندك bébé، بالك واحد، تعرفوا كيفاش الدراري يمسوا بزاف. Donc تردوا بالكم، ما تحطوش jamais تحطوا les électroménager تاعكم هكذا. شوفوها انا نحلها. Voilà شوفوا voilà c'est pas possible يكون le joint ما يمشيش مليح ولا هاي تطرش، انت راك تغسلي في المواعن بنتك. بنتك صغيره, c'est une adolescente, ما تعرفش. Bon, malgré قراهم في l'école كاع, mais قادره ما تعرفش, elle sait pas. هكذا واحد مغمض عينيه, sait pas, eh ben راهي تشعل فيها النار وقادره vous allez être électrocutés. يعني نتوما في روحكم توليو فحمات فحمات. بالكو تحطوا هاد les électroménagers قدام العين. انا ما نحطهاش هنا, حطيتها juste باش ندبر عليكم ونقول لكم ردوا بالكم, faire très très attention. Voilà, donc وإذا كانت عندك دائما تغطيها. Voilà, كي تكملي شغلك وتخملي تكملي les frites تاعك ولا, il faut la couvrir. كاين بزاف ما يحبوهمش, تقول لك c'est difficile باش نقيها كاع, l'entretien تاعها. Mais non, l'entretien تاعها il est très très facile و elle économise الزيت. Voilà, donc كي ديري فيها الزيت كي تقلي راهي تبقى لك plusieurs fois. Bon, تنحيها, vous la nettoyez ومن بعد تعاودي ترجعي deux fois, trois fois هذيك الزيت, parce que المقله راهي تاكل بزاف الزيت par rapport هذه. اذا كانت عندكم في الدار استحفظوا عليها وردوا بالكم من الماء. Même كي تقلي فيها ولا ما يلزمش تكون بطاطا مشمخه. Très très attention, قادره تشعل فيها النار, parce que هذه تريسيتي مع الماء راكم عارفين qu'est-ce qui va se passer. Donc تكون عندك يا بنتي ولا, je parle des filles, je parle toujours, راني نوري البنات اللي راهم رايحين يديروا ديارهم. Voilà, يكون عندك ديما un robot هكذا قدامك باش ديري des jus, يكون عندك ديما un batteur ولا le truc هذاك تاعك, le pétrin, باش ça sera très très facile باش تخدمي. وهادو ماهمش غاليين, ils sont pas chers هادو. Donc vous voyez, voilà, انني ندير فيها الزيت باش ما تتكسرش. انا تفتحيها, تقدري تفتحيها وتقدري تصغريها. Voilà, تحطيها هنا قدامك باش يجيك ساهل, يجيك très très facile. وبلاكي بالاكي بالاكي من الدراري, faut faire très attention للدراري, ما يلزمش تخليهم يمسوا les robots. Voilà, علاش؟ Parce que راني نفهم فيك في الديار هادو اللي راهم عندهم, اللي راهم رايحين يعطيو لهم, ان شاء الله يدخلوهم بالصحه ولا هنا البنات هادو راهم رايحين يتزوجوا, faut faire très très attention, parce que تبقى على بالك son premier bébé, tout ça, وتخلي هادو à la portée des enfants. و les meubles راهم ما كاش les placards. Donc في الديار هادو اللي راهم يبنيو فيهم, malheureusement ماهمش يديرهم les placards. Donc تحطي ديما les robots تاعك كيما انايا. Voilà, انا عندي le هذا تاع pour faire les croque-monsieur. Donc ديما نحطو à ma portée باش la prochaine fois نتفكر بلي voilà, اليوم انا حندير des croque. الا بقيتي تخبي تخزني تخبي تخبي, à quoi ça sert؟ À quoi ça sert تخبيو؟ ما تخبيوش, خرجوا le matériel تاعكم, خرجوا les robots تاعكم باش هكذاك تسحقوهم. Donc هنا عندي هنا هذا c'est pour تاع les paninis. Voilà, ولا تقدر تشوي فيه الفلفل, تشوي فيه واش تحبي. Voilà, يكونوا دائما à votre portée, bien rangés. Encore une fois, التدبيره التاليه, بالكم الماء, jamais, même كي يكون تمسحي la surface تاعك ما تحطيش هاد les électroménagers, ما تحطيهمش فوق الماء. انتي قادره تغلطي quelquefois. راهم تردوا بالكم aussi, راهم les prises sont mal faites, mal faites. ردوا بالكم parce que راهم يجيو هذوك électriciens, quelquefois راجلك, quelquefois n'importe qui يجي يديرها غير هكذا. Donc هادو لازم يكون professionnel باش يحط لكم les prises. Bon, تخلصي شويه غالي, mais لصحتك ولحياتك وحياه ولادك c'est très très important. Vous faites très attention يا البنات. Même les prises, كي تكون عندك une prise ردي بالك هذاك تاع اللي ديروا لها le plastique ولا ديروا لها ال pansement ولا ما على باليش واش ديروا لها باش تشد, il faut faire très attention. تقدري تنحيها. Bon, ردوا بالكم parce que نشوف بزاف يخرج لك غير خيط منها هكذا غير صغير قادر تشعل فيك النار. Donc تنحي هذه كامل, تنحي هاد la prise, تروحي عند مول هذوك صحاب التريسيتي يعاودها لك. هذه prise ماشي غاليه, elle est pas chère, je sais pas شحال راح يدي من عندك, 50,000 ولا j'en sais rien, mais خير من اللي تضيعي حياتك وحياة ولادك. باش البنات vous évitez هذيك تاع تنحي وتردي les prises. معليش، لازم ديما تكون عندك هكذايا une prise, une multiprise, surtout في الكوزينه. Quelquefois ما عندناش بزاف les prises. هذه c'est من جهه, c'est-à-dire, je voulais dire التدبيره ou pour la protection, pour protéger, ou protéger, tu te protèges ou tu protèges aussi tes enfants. ما تبقاش تنحي وتردي وتنحي وتردي. Quelquefois كاين نساء لا غايب عليهم راجلها غايب ولا, donc elle a pas ce genre d'idée, donc تجيبي la multiprise تاعك, voilà, وديري la multiprise تاعك راهي هنايا و تبعدي كاع la prise تاعك على الماء ولي voilà. هنا ما راهي بعيدة على الماء، ما كاش كاع الماء هنايا. تحطي la multiprise تاعك هنا قدامك، تردي بالك ما يلزمش يكون الماء. Très attention يا البنات، ردوا بالكم، نتوما صغارات تروحوا ديروا دياركم ولا يماك تغيب راهي وحدها، كي وحدك في الدار، ردي بالك. هذه تحطيها بعيدة عليك، ما كاش كاع الماء et tu commences à travailler. Donc ديري la première prise هنا هكذايا، ولا عندك chargeur نتاعك ديري chargeur نتاعك هنا، ولا عندك un robot راكي حتخدمي. Donc il vous faut ça. هذه هي, voilà. هنا تاعي راهي شعلت. Bon, مانيش راح نستحقها, c'était juste pour vous faire une démonstration. هذه هي و voilà، هذه هي التدبيره تاع اليوم. نقول لكم بقى على خير وان شاء الله هذا الفيديو يعجبكم، وما تنساوش de vous abonner parce que هاد la chaîne راهي فيها بزاف التدابير. اني قلت لكم حنا en tant que عندنا expérience في الدنيا, donc ندبروا عليكم يا البنات. رانا هنا باش نعاونوكم، باش نوريو لكم، باش نعلموكم. Donc on prend tout notre temps. دركا ما راناش نخدمو، ما راناش، انا قاعدين في الدار، donc درنا هاد les chaînes. انا surtout انا درت هاد la chaîne باش ندبر كاع هاد البنات, les jeunes اللي راكم رايحين تكبروا، راكم رايحين تدخلوا في الديار، يعني في دياركم وكاع. Donc on est là pour vous aider. درت هاد la chaîne spécialement pour vous. ان شاء الله تلقاكم بخير وعلى خير هاد la chaîne. ما تنساوش de vous abonner parce que كاين beaucoup de choses، كاين beauté naturelle، كاين بزاف الحاجات راح نستفادوا منهم. نقول لكم بقى على خير وخليتكم في امان الله.